ايش راح نسمع من عندك؟ قصة قصيدة، شو محضرنا اليوم؟ والله قصة قصيدة راح اقري لك شيء انه موضوع وجدان. وجدان، يا الله. انت شايف من تحب شخص ويلقى مو احسن منك، بس يلقى شخص يتوقع انه يلقى شيء وياه ويروح وما يلقى المكان المناسب له ويرجع يعتذر من عندك. فهنا يقول لك، يجي يقول لك يعتذر من عندك. اعتذار. فأنا جاني اتصال من شخص كان غالي. كان غالي. اي كان غالي. هسه رخص. لا، اصلا هسه مو بالحسبان. النسى. اي كان غالي، فاجى قال انا اعتذر. قلت له صرت اكره وجودك واكره الصوت. صرت اكره وجودك واكره الصوت. صرت اكره وجودك واكره الصوت. بعد ما احب اشوفك لا تجيني. بعد مو انا ذاك اللي يشكي بجفاك، ولا انت اللي بديك تبكي عيني. كل شي ما رهم رهمته وياك. كل شي ما رهم رهمته. كل شي ما رهم رهمته وياك. وتالب نص نهر ذبيته زيني. بعد ما مد كف بيوم الاقيك. بعد ما مد كف. بعد ما مد كف بيوم الاقيك. اعد. بعد ما مد كف بيوم الاقيك، واذا مديته قصا كف يميني. بعد ما تمضي بيا هواية كلمات، ولا اسهر ولا تسمع ونيني. كنت وي روحي عايش بيا نبضات. كنت وي روحي عايش بيا نبضات. واذا صيحك اقول لك هاوتيني. ما غزر يا ناكر تعب السنين، ولا غزر غرام ولا حنين. ليش ما غزر؟ ما غزر يا ناكر تعب السنين، ولا غزر غرام ولا حنين. داينتك دليله واعرف تخون. خلص ما اريدك ورجع لي ديني. الله عليك. خلص ما اريدك رجع لي ديني. ولحق عذقك وظن واجب تمر قص، وليالي جفاك ما ترحم. تمر قص. تمر قص شفتك بيده لازم. تمر بيده لازم والتمر قص، وانا شوادر حزن الصبوبيه. الله. وانا شوادر.